إذا كنت حر شاهد الفيديو للنهاية. هي كوفية حمودي، مين بيزيد؟ حمودي استشهد بالجبهة الأولى. يلا يا جماعة بدنا نجيب 50,000. فتحنا المزاد. أنا شايف ايدين عم بتلوح. الايدين 50,000. عنك يا جميل. خلاص سكرناه، خلاص 50,000. 2.5 مليون دولار الساعة موجودة بإيدي، وراح يقدمها سيادة الوزير أسعد الشيباني. طبعا مثل ما شفتوا ساعة وزير خارجية سوريا تم شراءها أو تكريمها ب2,500,000 دولار. أما كوفية أو جمدانة المجاهد الثائر البطل يلي ضحى بروحه فداء لله وثم لسوريا تم تكريمه ب50,000 دولار. طبعا الرسالة أكيد وصلتكم، ما في داعي للشرح. شكرا كتير لكم على وفاكم الكبير لدماء شهدائنا الأبطال.